اي شيء تحبه يتعبك. هسه راح ارجع لك، انا هسه جاي اسلسل وياك بالمواضيع على مود ارجع لك انا ليش ضد الحب. اي شيء تحبه، هاي سيارتك اذا تحبها اكثر من اللازم وتداريها انت يوميا بحي صناعي. يا رجال تبيعها. اذا تحبه اكثر من اللازم راح يشتغل حبك له ويقوم يسوي شغلات ويقول ابوي ما راح يقدر يحاسبني من حبه الي. صح، برافو عليك. اذا اكو بنت تحبها اكثر من اللازم راح تستغل الجانب العاطفي عندك وراح تسوي اشكال والوان وتاخذك بجانب العاطفي. لذلك لا تكن العكس صحيح بعد. تكسر ولا تكن لينا فتأسر. دائما الانسان لازم يظل وسط. بالضبط. واحنا الأمور ناس ضد وسطها. جانب العاطفه، انا وربعي احنا مو من جماعة جورج قرداح، احنا مو من جماعة المسامح الكريم، احنا من جماعة ليس من الضرورة ان تحتسي ماء البحر كامل لتعلم انه مالح، قلاص واحد خلص كافي. كافي للتجربه فقط. جرب خلص، الحياة تجارب، ما حد يتعلم ببلاش، الحياة مدرسه، ترى الانسان ما ياخذ من عندها غير شهادة الوفاة وما يدفنه غير على العمية. احكي لك.